رانا في مدينة جديدة، هذه مدينة جديدة، وهل تعتبر حديقة صغيرة فيها سجيرات. وها الناس اللي ما شافتهاش، ها la preuve، ها الناس اللي ما شافتهاش، ها شوف، ها هي هذه واش هذه؟ هذه هنا مدينة جديدة، ها شوف. Bon، وين راهم هادو؟ عندك عندي جديدة كبيرة، ها عيب عيب كبير. عندك عندي جديدة. علاش هذه راح تحت الشجرات مكاش اللي يشوفها؟ عندك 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 couloir كي داير، عندك couloir كي داير. شكون راه المسؤول هنا؟ المسائل ما يجوش منا. هذا ال responsable كاع ما يجيش منو يشوف هاد الحوايج. Couloir قد السخط. ما يمكنش يديها فيه ولا كيفاش؟ التحرك تاع البلدية الآن وين راه، ولا التحرك تاع أصحاب البيئة؟ لازم نعرفوا هاد الحوايج هنايا. Couloir قد السخط، تشوفوا فيه الوسخ وكأنه ما كاش اللي على باله.